the disease of the heart. هنا طبعا راح يكون اكو اشياء جديدة يعني كشرح جديد. Most isoenzymes are enzymes that catalyze the same function. يعني احنا اخذنا الايزوانزيمز وفهمنا شنو الايزوانزيمز. الايزوانزيمز هي عبارة عن انزيمات تكون إلها وظائف معينة. يعني مثلا أنا عندي الإنزيم الموجود يعني عندي إنزيم معين موجود بالسكيلتال ماسل، هو نفسه موجود بالهارت، وهو نفسه موجود بالبرين، وهو نفسه موجود بالليفر، وهو نفسه موجود بكذا تشيو. ولكن بكل تشيو هذا الإنزيم إلى فد خاصية معينة، هو إلى نفس الفانكشن وين ما كان، بس بكل مكان إلى خاصية معينة تميزه. يعني من أشوف هذا الأيزوانزيم أقول عليه هذا من الهارت، من أشوف أيزوانزيم ثاني إلى نفس الفانكشن مال هذا الإنزيم اللي موجود بالهارت، ولكن أقدر أفرق أقول إنه هذا موجود بالسكلتال ماسل. يعني بما معناته خلينا نقول إنه أكو أشباه للإنزيم بكل يعني بكل tissue. طيب however they don't necessarily have the same physical properties because of genetically determined differences in amino acid sequence. For this reason, isoenzymes may contain different numbers of charged amino acids and may therefore be separated from each other by electrophoresis. يعني مثل ما قلت انه كل واحد من ذني الانزيمات الى خاصية معينة، من اشوفه اقدر اعرف هذا مين. يعني من يجيني ايزو انزيم معين مثلا الكيراتين كاينيز اكو الى كذا نوع موجود بكذا تيشوز، اوكي، بكذا تيشو. فمن يجي هذا انا اقدر افحصه واعرف هذا من يا تيشو جاي، ولكن هو بكل التشيو الكيراتين كاينيز إلى نفس الوظيفة. بهذا المعنى الطريقة اللي أفحص بها منها مثلا الإلكتروفوريسز. أما شنو الإلكتروفوريسز؟ فلو تتذكرون بالتايبس أوف هيموغلوبين أو الهيموغلوبينوباثيز اللي هي عن الجلوبولار بروتين، كانت المحاضرة الثالثة أو الرابعة، ما متذكر صراحة، أعتقد الرابعة. فكانت يعني نسوي الإلكتروفوريسز عن طريق الشحنة، نقدر نفصل البروتينات. يعني الهيموغلوبين سي هو اللي تكون شحنته أقل واحد عنده شحنة، الهيموغلوبين اس أقل من عنده أكثر من عنده، الهيموغلوبين أي أكثر من عنده، طبعا نيجاتيفلي تشارجد. فنقدر نميز ما بين الأي والأس والسي عن طريق الإلكتروفوريسز. فلهذا السبب نقدر نميز ما بين الإنزيمز ذني اللي هن ايزوانزيمز عن طريق الإلكتروفوريسز. Different organs frequently contain characteristic properties of different isoenzymes. نفس الكلام اللي قلته، ماكو شيء جديد. طيب the pattern of isoenzymes the pattern of isoenzymes found in the plasma may therefore serve as a means of identifying the site of tissue damage. يعني a means قصد بها انه طريقة او وسيلة، a means of identifying، طريقة للتشخيص. نفس الكلام اللي قاعد أقوله، الفكرة إنه أنا أستخدم ذني الإنزيمز حتى أشوف إنه أكو دمج بتشو معين ولا لا، أقدر أحدد الدمج وين موجود. وهاي الغاية الأساسية من المحاضرة، إنه نفهم إنه كل تشو إلى إنزيماتها الخاصة، من ترتفع نسبتها بالدم يعني معناته إنه أكو دمج لهذا تشو معين. هاي الغاية اللي يريد نوصل لها. For example، طبعا هذا الإكزامبل مالتنا اللي راح نستخدمه حتى نشرح المايوكارديال infarction شلون تصير أو شلون أقدر أسوي لها diagnosis. For example, the plasma levels of keratin kinase (CK) are commonly determined in the diagnosis of myocardial infarction. يعني نستخدم الكيراتين كاينيز كإنديكيشن نشوف أكو myocardial infarction ولا لا. They are particularly useful when the electrocardiogram
يعني ال ECG is difficult to interpret, such as when there have been previous episodes of heart disease. يعني أحيانا يكون ال ECG، يعني أنا أقدر أسوي كشف أو أسوي diagnosis للميوكارديال infarction عن طريق ال ECG مثلا، عن طريق الكيراتين كاينيز تيست، عن عندي هواي طرق أقدر أسوي إنه diagnosis من خلالها، يعني تكنيك أقدر أسوي diagnosis للميوكارديال infarction للMI. بس أحيانا مثلا ال ECG يخذلني، لأنه ال ECG ما أستخدمه فقط للميوكارديال infarction، أستخدمه حتى أسوي diagnosis لكذا heart disease. فأحيانا أكو أكثر من heart disease، أكو myocardial infarction وأكو أمور ثانية، يعني أمراض ثانية، فما راح أقدر أحدد بالضبط إنه أنا عندي myocardial infarction ولا لا، راح يصير عندي يعني confusing. أوكي، بينما بالنسبة للكيراتين كاينيز لا، الكيراتين كاينيز راح تكون specific للميوكارديال infarction. أوكي، more specific، يعني حتى يكون كلامنا دقيق more specific. فلهذا السبب أقدر أعرف إنه أكو myocardial infarction أدق من ال ECG عن طريق الكيراتين كاينيز بهاي الطريقة. طيب هسه ال Quaternary structure of isoenzymes. many isoenzymes contain. هنا راح نشرح طبعا ال Quaternary structure مثلا بالهيموغلوبين. فهمنا بالكواترنري ستراكشر الفرق ما بين انواع الهيموغلوبين، فالان راح نفهم الفرق ما بين انواع الكيراتين كاينيز. طيب many isoenzymes contain different subunits in various combinations. For example, keratin kinase CK occurs as 3 isoenzymes. يعني اكو 3 type of keratin kinase موجود بالجسم، اللي هو each isoenzyme is a dimer composed of 2 polypeptides. يعني دايمر شنو قصدنا بيها؟ يعني مكون من 2 polypeptide، هاي الفكرة. أما عندي الكولد يعني البوليبيبتايد أو هذني السب يونتس هي يا إما بي يا إما أم سب يونت. طيب مثل فكرة الهيموغلوبين يا إما ألفا يا إما بيتا. associate in one of 3 combinations. يعني أدي أنا 3 أنواع من الكيراتين كاينيز. أول واحد CK1 اللي هو يكون بي يعني بي سب يونت مع بي سب يونت. النوع الثاني CK2 اللي هو يكون M مع بي، M سب يونت مع بي. and الأخير هو CK3 اللي هو M مع M. فذني أنواع الكيراتين كاينيز. هسه راح نفهم شنو. Each keratin kinase isoenzymes shows a characteristic electrophoretic mobility. فهمنا هاي قبل شوية. Virtually all keratin kinase in the brain is BB قصدنا بيها انه keratin kinase 1 BB brain، إشارة للبرين يعني. isoform يعني الكيراتين كاينيز الموجود بالبرين اللي هو يكون B subunit. طيب whereas in the skeletal muscle راح يكون M بالskeletal muscle اللي هو كيراتين كاينيز 3 راح يكون M يعني subunit M. طيب in cardiac muscle about 1/3 is MB. 1/3 يعني ثلث الكيراتين كاينيز الموجود بالهارت راح يكون مكون من subunit M و subunit B، combination of subunit 1 and subunit B with the rest as MM. يعني ثلث الكيراتين كاينيز الموجود بالهارت راح يكون MB، والثلثين البقيات الموجودات بالهارت راح يكون MM اللي هو نفس الموجود بالسكيلتال ماسل. طيب هسه diagnosis of myocardial infarction. عندنا measurement of blood levels of proteins with cardiac specificity is used in the diagnosis of myocardial infarction because myocardial muscle is the only tissue that contains more
than 5% of the total CK activity as the CK2 اللي هي الMB isoenzyme. يعني اللي معناتها انه بالنسبة للهارت او المايوكارديوم يعني عضلات القلبية تحتوي على الكيراتين كاينيز او اكثر نسيج يحتوي على الكيراتين كاينيز تايب 2 اللي هو الMB. فمن يصير عندي مايوكارديال انفاركشن، المايوكارديال انفاركشن ببساطة هي موت عضلات القلب. عضلات القلب تموت، يصير لها نكروسز. فمن يصير لها نكروسز شنو اللي راح يصير؟ راح تطلق كل الانزيمات الموجودة بداخلها، باعتبار انه الخلايا راح تموت، راح تتفتت، راح تتدمر، هيصير لها دمج. فتطلق كل الانزيمز، كل المحتويات الموجودة بها تطلقها الى الخارج، اوكي، الى البلاد ستريم. فاحنا راح نشوف انه بالبلاد ستريم ارتفع الكيراتين كاينيز تايب 2 اللي هو الMB، ارتفع عن الحد الطبيعي. هو وين موجود اكثر شيء؟ موجود اكثر شيء بالقلب، اوكي، موجود بالقلب هو بشكل عام. هسه ما اعرف اذا موجود صراحة بانسجة اخرى ولا لا، ما اعرف، ولكن هو ارتفاعه يشير الى وجود مايوكارديال انفاركشن. نقطة، انتهى. طيب هسه شلون راح يظهر الباترن اللي راح يظهر بيه؟ appearance of this hybrid isoenzymes in plasma is virtually specific for infarction. يعني فقط بinfarction يصير عندي مثل ما قلت elevation of keratin kinase type 2 of the myocardium following an acute MI. يعني عندي acute myocardial infarction. This isoenzyme appears approximately 4 to 8 hours following onset. يعني واحد صار عنده myocardial infarction، اوكي، بعد 4 ساعات إلى 8 ساعات، يعني بين 4 وال8 ساعات لازم بهاي الفترة يصير عنده شنو؟ طالما صار عنده مايوكارديال انفاركشن لازم يظهر عنده ارتفاع بالكيراتين كاينيز تايب 2 بالدم، اوكي، بعد 4 إلى 8 ساعات. طيب following the onset of chest pain. طيب chest pain reaches a peak of activity at approximately 24 hours and returns to baseline after 2 or 3 days. يعني أني أو شخص معين صار عنده مايوكارديال انفاركشن، أني لازم أسوي له بلاد تيست حتى أعرف شنو إنه عنده مايوكارديال انفاركشن ولا لا. أني شكيت بيه من السيمتومز مالته انه عنده مايوكارديال انفاركشن، فاخذت عينه من دمه ودزيته للمختبر لللابراتوري، اعطاني لابراتوري اسيز، فشاف انه اكو elevated، او قبل ان يشوف اكو elevated اساسا انه ما راح يشوف اكو elevated الا بعد المايوكارديال انفاركشن ب4 الى 8 ساعات. يعني هو ظل مثلا عنده مايوكارديال انفاركشن لمدة مثلا يعني لمدة 6 ساعات، بعد 6 ساعات اجى يريد يسوي فحص، فأنا شفت انه اكو ارتفاع بالكيراتين كاينيز تايب 2. هذا الارتفاع راح يبقى مرتفع لمدة 24 ساعة، راح يزداد ارتفاعه. يعني لو نلاحظ هنا بهذا الدياجرام، طبعا هذا الاخضر يمثل الكيراتين كاينيز تايب 2، فنلاحظ انه هنا هو موجود يعني بالدم الطبيعي مالته. هذا الأحمر يمثل الupper reference limit، يعني هذا أعلى شيء بالحد الطبيعي. فنلاحظ إنه هو ارتفع عن الحد الطبيعي، وصل 5 تقريبا 5. وهذا إيش وقت يوصل البيك مالته بداي 1، يعني بعد 24 ساعة يوصل البيك مالته، ويظهر elevated بعد يعني بعد تقريبا مثل ما قلنا 4 إلى 8 ساعات، يعني يرتفع عن الحد الطبيعي بعد 4 إلى 8 ساعات ويوصل البيك مالته بعد 24 ساعة. يبقى هذا يعني الكيراتين كاينيز مرتفع لمدة 3 أيام. بعد 3 أيام ينخفض تماما ويرجع إلى الحد الطبيعي مالته، يعني بين اليومين وال3 أيام هو يبدي ينزل،
اوكي يبدي ينزل، يعني بعد 24 ساعة يبدي ينزل الى ان يوصل للحد الطبيعي مالته اللي هو تحت، يعني تحت هذا البيس لاين، هذا البيس لاين الاحمر، تحت هذا البيس لاين، فينزل الى يعني ينزل الى اقل شيء اللي هو يعني البيس لاين، سوري البيس لاين هو مثل هذا الصفر، اوكي، ولكن هذا الاحمر هو الابر ريفرنس ليميت. بهاي الطريقة فاني اقدر، يعني انا لازم اكون فاهم انه لازم، يعني ما اقدر اسوي بلود تيست وافهم انه اكو كرياتين كاينيز الا بعد على الاقل فد 4 ساعات، واعرف انه هذا الكرياتين كاينيز راح يبقى لمدة ماكسيموم 72 ساعة فقط، وبعدها يختفي. بعد ما اقدر استفاد من البلود تيست، ما اقدر استفاد من قياس كمية الكرياتين كاينيز الموجود بالبلود، ما ينفعني بشي. طيب تروبونين تي and تروبونين اي. طيب هسه شنو هو التروبونين؟ التروبونين هو عبارة عن regulatory proteins involved in myocardial contractility، يعني عضلة القلب تتقلص، من تتقلص تحتاج هذا التروبونين تي والتروبونين اي. ذني عبارة عن regulatory protein، عبارة عن بروتينات يحتاجهن القلب حتى يسوي contraction. هاي كل الفكرة بالتروبونين. احنا شو نريد من التروبونين؟ they are released into the plasma in response to cardiac damage. من يصير عندي cardiac damage، من يصير عندي myocardial infarction، التروبونين ايضا راح ينفرزن مثل الكيراتين كاينيز. طيب cardiac troponin I is highly sensitive and specific for damage of cardiac tissue. كيراتين التروبونين cardiac troponin one appears in plasma within 4 to 6 hours. يعني كان الكيراتين كاينيز يظهر ايضا بعد 4 ساعات الى 8 ساعات، هذا من 4 الى 6 ساعات after an myocardial infarction peaks in 8 to 28 hours. اوكي يوصل البيك مالته بعد يعني مينيمم فترة 8 ساعات. فنلاحظ انه هذا وصل البيك مالته بعد مينيمم، يعني وصل البيك مالته الى بين 8 ساعات و 28 ساعة. فالان بهاي الحالة يعني ظاهر وصل بال 28 ساعة وليس بال 8 ساعات. فطبعا هو اكو يعني رينج معين. and remains elevated for 3 to 10 hours. لو نلاحظ هذا سوري days 3 to 10 days. فيظل مرتفع، ممكن يظل التروبونين مرتفع بالبلد لمدة 10 أيام. okay. Elevated serum troponins then are more predictive of adverse outcomes in unstable angina or myocardial infarction than the conventional assay of creatine kinase. طيب الفكرة هنا شنو؟ أنا عندي حتى أسوي diagnosis المايكارديال infarction عندي 2 blood test. اوكي، او من اسوي البلاد تيست complete blood test افهم منه شغلتين او اركز على شغلتين. الشغلة الاولى الكيراتين كاينيز. الكيراتين كاينيز فهمت انه ما بين يعني بعد 4 ساعات، طبعا اثنيناتهم الكيراتين كاينيز والتروبونين يظهرن بعد 4 ساعات، ولكن الفكرة انه التروبونين يوصل البيك مالته ما بين 8 ساعات الى 28 ساعة. الكيراتين كاينيز يوصل البيك مالته مثل ما شفنا مثل ما شفنا انه بعد يعني تقريبا يعني بعد يوم كامل يلا يوصل للبيك مالته. لاحظ انه يوصل البيك مالته approximately 24 ساعة. هذا من هو؟ هذا الكيراتين كاينيز. تروبونين يوصل تقريبا نفس، يعني تقريبا خلينا نقول انه يظهرن بنفس الوقت ويوصل البيك مالتهن بنفس الوقت، ولكن الفكرة ايش قد يبقى مرتفعات. مثلا انا اذا اريد اسوي الدايجنوسيس عن طريق الكيراتين كاينيز راح الاحظ انه هو اساسا يختفي بعد يومين
من يومين إلى 3 أيام يختفي تماما، يرجع للحد الطبيعي، يصير له يعني بالانسد، فيرجع للحد الطبيعي، بينما التروبونين يبقى من 3 إلى 10 أيام. فإذا مريض صار عنده مايوكارديال انفاركشن وجاني بعد 10 أيام، أو سوري إجاني بعد مثلا 5 أيام 6 أيام، راح أقدر أفهم من التروبونين، ما أقدر أفهم من الكيراتين كاينيز. هاي الفكرة بالموضوع كله. الآن طبعا كملنا المحاضرة.